أستاذ مو غريبة؟ ليش تأخرت؟ وين ماهي؟ بتكون عم تقاتل شي حدا، ما رح تتغير بنوب. خربت كل شي من وراء عصبيتها هي. سيد شارما، خير شو اللي صاير؟ بنتي شو عملت هي المرة؟ أستاذ صاير معها شي بالجامعة؟ يا جماعة أنا مو نبهتها أكثر من مرة. استني شوي. لك ما بصير يتخانقوا بالجامعة. أنا هلأ رح أفصل ماهي من الجامعة. أمي امسكيها على مهلك، انتبهي على مهلك. هون قعديها، جيبي لها كاسة مي بسرعة، يلا. اشربي مي، اشربي اشربي. ارتاحي. ماهي! لا مو معقول، هاد شو يلي جابه لهون؟ لك لا، شو هالحظ هاد؟ على هون. ماهي، لا لا تقرب علي أبداً، لأنه أنا بكرهك كتير. أنت شو بدك مني؟ أنا مصدومة كتير بتصرفاتك. اطمن لأنه أنا ما رح وقف بطريقك. شو بدك مني لسه؟ ماهي شو عم تقولي أنتي؟ حسيت إنك بمشكلة، سمعتك عم تصرخي ولهيك اجيت حتى ساعدك. لا تتجرأ أبداً وتكذب علي. متأكدة إنه أنت ما بيهمك أبداً غير إنه ترضي غرورك، لأنه أنت رجال، وإذا المرأة ما تصرفت مثل ما بدك وقتها رح تدمر لها حياتها، مو؟ أنت نسخة مصغرة عن أبوك المحترم. لا أنت طلعت أسوأ. بتمنى لو إني أنا متت وقتها.